المتتبعات المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير، في احوال جيده. توحشتكم بزاف بزاف، عرفت راسي غبرت عليكم، مبقيتش نحط لكم الجديد، سمحوا لي بزاف يا المتتبعين ديالي. رمضان مبارك كريم، الله يدخل عليكم بالصحة وبالسلامه وبالهنا وباش ما كتمنوا ان شاء الله في حياتكم، والله يشافي جميع المسلمات والمسلمين، الله يرحم جميع المسلمين والمسلمات. ايوا كاين شي شهيوات، كاين شي شباكيه، شي سفوف، شي برايوات معمرين. يلا دابا رمضان خصنا كل نهار كنحطوا الجديد، كل نهار روتينات. ايوا جيت لكم هاد النهار بروتين جديد، اول نهار في رمضان جيت نوريكم برايوات معمرين باللوز. انا عارفه النساء، عارفه كلشي تيعرف البرايوات معمرين، غير انا بغيت نشارك معكم نهار يومي ديالي في رمضان، اول نهار في رمضان. نخليكم مع هذا الفيديو وما تمشيوش بعيد، نتمنى منكم partage و les likes باش تكبر القناة ديالي. يلا خليكم معايا احلى متبعين ديالي، هانتوما معايا ما تمشيوش بعيد. دابا هذه العقدة ديال البرايوات. بسم الله، السلام عليكم. شنو نديرو هنا؟ هنا عندنا يا كيلو ديال اللوز، هنا قسمنا درنا اللوز خضر واللوز مقلي. هذا اللوز الخضر درنا معاه شوية ديال السكر والمسكه الحرة، طحناهم. عندنا فيه شوية معلقه صغيرة تقريبا ما عمراش بزاف ديال القرفه، وشوية ديال النكهة ديال الزهر والزبده على حساب المطبخ تكون دايبه، والماء زهر باش نجمعوه شوية. ها بغينا نوريو الطريقة باش نجمعوا العقدة. انتم المتبعين ديالي، دابا حنايا سلقنا اللوز ونقيناه ودابا رحنا قليناه. ها هو المتبعين كنخليو كيتقلى دابا، ها هو. اليوم باش نديرو؟ دابا غنديرو به البريوات ديال اللوز. كيلو قسمناه النص ديال الخضر والنص مقلي، وغنديرو به البريوات وغتشوفوا الشكل النهائي معنا. كنديرو نص كيلو ديال اللوز، كنديرو فيه نص كيلو ديال سنيده وشوية ديال القرفه وماء زهر ومسكه الحرة. ولا يشوفوا معنا الطريقة، هما يشوفوا معنا ديال البرايوات بوحدهم وديال البسطيله بوحدها. ها انتم المتبعين، دابا رمضان راه جاي ان شاء الله، خصنا نوجدوا الشهيوات. ها انتم معايا تشوفوا الشكل النهائي. ها انتم يا البنات، ها الورقة هي هذه، ها هي العقدة درناها ديال اللوز. ها انتم المتتبعين حنا كنعمروهم، ها هما تنسالي ونوريكم الشكل النهائي كامل المتتبعات. يلا خليكم معايا المتتبعين ديالي، ها هو الشكل النهائي. نتمنى يعجبكم ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. رمضان مبارك سعيد. يلا تهلاو لي فراسكم المتتبعين ديالي، بسلامه.